Sabrina. Yeah. Uh-huh. Yeah. من بنزرت البنقردانة نهاركم سعيدة، صبرنا كل يوم تجيكم ب clash جديد، هذا clash وكعبة حلوة ركز في الكلام، صبرنا كل يوم تجيكم على الإيفامة. اليوم اخترت لكم محمد الجبالي، ال carrière متاعك راك رجعت به التالي، ال carrière متاعك شطحته على 1:30، تعدت في حانة بعل تغني نفسي أبص، قلت كلمتي نقص هذاك هي الحقيقة، دي حبيت تحير اسمك بأي طريقة، حبيت تعمل ال buzz قداش وانت تحرب، غنيتك ما ضربوشة ونفسها بوس ضربة، وجاي في لباسة متغشش وتسيحة، فيهاك طلعت ما عندكش وين يدور الريحة، ونفسك تبص اش مازال الفن طاح لل zéro تبدلت الحوالة، يا جبالي طلعت في مخك fatigué كي كعبة الياغورت اللي وفال هدي ليه، carrière ك بيديك حفزتو تحت الصباط، تيراك عندك صوتة من اعز الاصوات، عندك قدرة فنية بدعت في المسرحية ونجحت في التمثيلة في منامة عروسية. محمد الجبالي صوتك يعجب العبادة، من أعز الأصوات اللي تعتز بها البلاد.